ايه معيش. طيب الكرسي اللي انت جالس عليه حق البابجي هاي بروحه سعره $500. مو هذا الكرسي مش الي، لابن جيران، ابن جيراننا سافر وحطكم بياله بيني وبين عليه. طيب اخذه وبيعه خلاص. شو ابيعه؟ امانه، انت بتفرطي في الامانه. نفرط وقت الحاجه. وقت الحاجه مبين عليك لعينه، انت من جاي تساعدينا. لا والله حرام، قسم بالله والله العظيم اي شخص محتاج بس يثبت الحاجه، يثبت اثبات بالحاجه. طيب ما اثبت لك يعني؟ شو اثبت لك يعني؟ ما ادري. شوف، المريض يثبت بالتقارير الطبيه، المحتاج كبيت احنا ما نرسل فلوس، نرسل اثاث متكامل بالبيت، يعني غرف نوم، نرسل الكراسي. زمالك واحنا جايين نبيع نحاسه من يوم بدك تبعت الكاس ولا لا؟ الله انت ليش معصب؟ شو عفش ومش عفش وانا بدي اتجوز؟ ايه شو ايه؟ انا صغير لسه، بدك تخلعيني دولار كاش ولا لا؟ لحظه ليش شو عفش ومش عفش؟ بس انت ما قلت هلا الخعافه. ان شاء الله كل كنادر على وجهك وانت شو دخلك؟ على فكره ضحكتك خرا مش حلوه. انا ما قلت لك ضحكتي حلوه. طيب انا ما قلت، انا ما اعترفت قلت لك ضحكتي حلوه. شو؟ انا ما قلت ضحكتي حلوه. المهم يلا يلا هسه وريني شو معاكي. شنو معايا يعني؟ اروح اجيب لك حساب البنك يعني؟ وريني حسابك البنك. والله العظيم $2.5. 2.5. بعرض اختك. تعال هات نور. هاي. شوف تعالي نور. ولي. تعالي نور. تعالي نور. تحبيه ولا ما تحبيه؟ شوف نور تقول لك تحبك. نور امك قد معها مصاري؟ قديش عندي مصاري؟ فلوس. شوف توها لسه اخذت لها هذا والله لعبة. نور امك شو بتطعميكي؟ نور شنو كليتي الحين مام؟ شنو كليتي؟ الحين what you eat now؟ وات يور اير؟ eat ايد. شو اكلتي يا بابا؟ شنو eat الحين؟ ناجتس؟ تشيكن ناجتس؟ قولي لا تشيكن ناجتس. ردي يا بكره، بنحكي معاكي مالك متغليه زي امك. ما بتعرف عربي، اتكلمها بالانجليزي. ما بتعرف هاو ار يو نور؟ يلا نور هاو ار يو. قولي لها هاو ار يو. واتس يور نيم؟ يلا قولي واتس يور نيم. ها ما بدها تقول. طب روحي وريني الثلاجه تاعت داركم، منها بعرف انها معكم الثلاجه تمام. هاي اوريك الثلاجه. هاي هنا غرفه الاطفال مالت النوم. طب خلاص عرفنا وريتني 4 مرات. وريني الثلاجه. شيل الفلتر، ما انت مش حاطه على وجهك، شيل الفلتر. اوكي ليش معصب؟ طيب لحظه. طب حاطه فلتر على الثلاجه، غبيه انت. يلا شلناها. شو هالثلاجه زي السوبر ماركت. خلاص اشوف الفريزر ما بنحط فيه شيء اتوقع. ما ادري. انا عرضك شو هذا؟ هذه ثلاجة اللحم هذه. وي ما اعرف افتحها. هذه ثلاجة اللحم. ما شاء الله شكلك بتبيعي انت صح؟ لا لا والله شو ابيع. طب بدك تحطها على زكمك؟ لحظة. وهذه غرفة التدخين. كمان انتم غرف للتدخين؟ اكيد. احنا بنخرى وبنشخ وبناكل في نفس الغرفة. الله. احنا متواضعين. لا احنا مش متواضعين، احنا فيش معنا مصاري. هذا يقول ان انت ما ادري شو يقول عنك كلام. حتى انا تقول لك. شوف تتكلم عربي قالت حتى انا. طب حطي على وجهك. والله وجهي تعبان الحين. شو الحين ايش الحين؟ اللغة اللي بتتكلمي فيها. والله لابسه ملابس بيت والله. شوف اشوف زكمك. شو هاي تنورة؟ هاي ملابس بيت والله. طب حطي على وجهك. هو وجهك بيتي يعني؟ ايوه وجهي بيتي حاليا. طب نشوف بس هيك لقطة خفيفة. زين. طيب البس الجاكيت لان الملابس ما ينفع اطلع فيها. البس جاكيت وافتح. طب شو رايك تروح تحطي اي شادو مع شوية منك؟ لا والله العظيم ما بحط. والله العظيم والله اطلع بطبيعتي. يعني انت على الطبيعة؟ وقسما بالله على الطبيعة ما راح احط والله وعد. والله ورب الكعبة حلفت. طيب حطي على وجهك اذا انت مش مركن على اي شادو. اللبس مو مناسب. يا عمي بديش اشوف اللبس. شو بدي في اللبس؟
انا اهمش الاخلاق في بثي. حلو الكلام، انا عجبني كلامك. لا مش عجبني، انا هو اسلوبي مع الناس. اللي مش ايه محترم بطرده، بس اذا انت بالضبط. مش محترمه ومعك مصاري على عيني وعراسي. مو محترم الله. اه حط على وجهك، يلا حط على وجهك. لا والله العظيم الاخلاق كل شيء والله. طب ماشي، عرفنا شو بدك اياه. زين قل لي اسمك بالعربي شنو يقولون له؟ كندره. كندرة. انا تدري ايش اسميك؟ اسميك عموركة. عموركا. والله العظيم. طب يلا روحي العبي بنتك احسن لك، جاي تطلعي لي لايف، حاطه لي اللايف على السجاد. ما احنا جايين نبيع سجاد في بثي. انا اعرف انت شو بدك. انت بدك مايا. بلا مايا بلا خرا. والله انت بدك مايا، والله العظيم لك تبغى مايا. لا ولك بديش تريد. مايا. انا تبت يا بكره. والله بدك مايا. لا والله نظامك تبت. نظام مايا. شو قصدك يعني انا وسخ بحب البنات؟ هو بنات، هو مش بنت. هو متحول. ولا متحول، ولك هو دن دن. شو مالك؟ شو في؟ شو دن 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 دن؟ هذا ولك اي متحول، حتى المتحول يقول انا بريء من التحول. ولا. والله. طب يلا خلص، شرفنا يلا بشوفتك اللي عمخصر هاي. ان شاء الله والله بعدين اضبط الموضوع، البس الملابس محترمه واطلع عندك والله. ان شاء الله ان شاء الله اطلع يلا على كبرك يا البعيده. يلا اوكي. يلا يلا الكل عيد. يلا اوكي. بس تحاول مصاري بس يا ادلعك تخافيش. تمام وعد خلاص. يلا باي يا عمري. باي باي روحي. اتفقك باي يا قلبي. لا حتى انت يا حمار. يا عمري اروح اصير لك حمار. ايه. ايوه بس خلاص. يلا باي. يلا باي باي. الكل عيد. بيي كيف صوتها احي، بتحكي لي احيني. حمار بزغرت. ولي على امتي. مين هاد؟ ليه حاطط على السقف؟ لحظة. يي ميرنا. كيفك؟ ولك من وين من هالغيبة؟ وين؟ ليكني موجودة. اقسم بالله فكرتك متي. ليش بدي موت؟ شكلك رجعتي لي بعد ما عرفت اني تبيت. ليش شو كان صاير معك؟ ما بعرف. ماني بطلت اطلع بنات اللي بيعملوا اشي خطأ. ايوه. ايه صرت اطلع بنات محترمات زي وجهك. ميرسي يا شو اخبارك؟ قلبك. تمام، انت شو اخبارك؟ والله منيح. تجوزتي، حوشتي، جبتي شيء؟ ما بدي. امانه. طب شيل الفلتر خلينا نشوف اذا كيف منيح. لا يا زلمة حرام عليك. طب ليه بتحطي فلتر؟ انا عادي بطلع بدون فلتر. متذكره يوم طلعت مع عادل بدون فلتر عادي. طيب بطلع احيانا بدون فلتر، بس مرة اول يوم فلتر لانه ماني حاطة شيء. طب بس شيلي خلينا نشوف وجهك بس. هاي رجعت لورا هيك. الكبيرة صايرة حلوة، شو القصة؟ ميرسي حلي ايامك. اقسم بالله جد بكذبش عليكي، زمان كنت خرا. يخرب بيتك انت. والله اليوم صرت اخرى. ولا عمورة. يا عمري. قص لسانك ها. عمري ما حكيت شيء، خرا عادي، خرا بيروح وبيجي، انت من شو زعلانة؟ وجع. نعم عمري ما اسكاكي. شو الاخبار؟ شيروا يا والله جماعة، شيروا اللايف، هي كلمتك دائما. ايه والله شير بس اللايف. افوت على اللايف انا بتذكر كلمة يا اخوان شيروا اللايف، يا اخوان شيروا اللايف. ما اني مويا ميرنا. كيف تتجوزين؟ ليش؟ بكير. بدك تضلك معنسة؟ مين قال لك اني معنسة؟ يخرب بيتك، معنس ما انت، معنس بعينك. ما هيك معنسة بضلك قاعدة لحالك. شو رايك نسوي علاقة؟ لا ما بدي علاقة، ميرسي. نسوي علاقة؟ ليش؟ ما بدي شكرا. طب ليش؟
ليش هيك اللايف اليوم نازل بس 35 يا اخوان؟ احنا فاتحين على الساعة. على العمورة. ما احنا فاتحين متأخرين. لا مو كتير. قد ايه ساعة كتير. عندكم؟ كتير ساعة. 41 دقيقة. نحن عندنا 11 و40 دقيقة، بيناتنا ساعتين. ايه. تعرف شو صار؟ عملوا حظر بعد الساعة 8 ما بقى في لا طلعة ولا فوتة. بس يا عمري انت كاميرا بتطلعي وقت ما بدك. ميرسي خجلتني. يا عمري طلع عندك مشاعر؟ لا ما عندي. بحكي مبين عليك نورية، وين المشاعر؟ يا نوري. وين ما ألزك، اقسم بالله انك كتير مهضومة. ولا شيل ولا؟ الطاقية، شيل الطاقية. امبارح كنت طالع بالسيارة ولا طاقية. يعني داخلة عبثي وانا في السيارة. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. لك ايه بس كان الوقت كتير متأخر والله، لهيك ما حكيت شي ولا. عادي بهمش. ميرنا بس ايه؟ شفتيني بس صرت انا احلى من قبل، صح؟ صح. بدون اليسا هاي المولعة، اقسم بالله انها خربت سمعتي في البلد. لا عسلامتك والله. ليك انت والله صح بتحكي والله وهيك، والله يا بس ميرنا انه قلبك طيب يعني وما لك علاقة سمعتي في بحدا. البلد صارت زي كمية الويسكي. لا يا زلمة انت عم تطلع لايف مانك عم تعمل شي عادي. ما هو ممنوع حد يطلع معي مش لابس منيح. طيب خلص، الدنيا شتاء برد. ايه والله كنا عاطيني، ها شفتوا الدنيا برد. بالصيف بقى بيلبسوا اللي بدهم اياه عادي. بس مش عبثي. طبعا ايه. ايه انت شو انت هسه لابسه صيفي ولا شتوي؟ شتوي برد. والله انت عشان هيك يعني. ما شاء الله، الله عشان يكون من نعتمد. ايمانك. المهم نورتينا يا ميرنا، واقسم بالله من حد ما شفتك وهو جايين الاسهاء، ايه هو جايين هيك وجع. الفرحة. يلا ماشي بشوفك ان شاء الله. الله اذا يقطعك فتحتوا شوفه. عن يوناو خبرني. بدك تيجي مع اليوناو؟ مش هسه، بعد بث الانستا. طيب ماشي. يلا باي يا عمري. باي. اتفقك باي. باي. يا امير ظبط اللايف يا امير. ليش هيك اللايف اليوم يا امير؟ ونشيروا اللايف. 36,000 في اللايف. كل واحد يضغط شير مرتين هيك في السهم اللي طالع. شيروا خلينا نشوف هالوجه البشوش. شيروا لعنة الله عليكم، شيروا. شو يا عمري؟ هاي. شو الوضع؟ وين خطيبك؟ ما بعرف. شيل الفلتر كمل، كنت احلى يا الله. بدك ايش تحطي فلاتر؟ ايه مالها بتحطها بتكيمة؟ ضيقة. ولك مالك يا هبلة؟ والله بالفلتر أحلى. شوف اللماع. إذا ما شيل الخرا، إذا ما حسك متبوسة فيا شيليه. شو أخبارك؟ طمنيني عنك. والله الحمد لله. أنا هديك المرة سمعتك وقت سبيتني أول ما نزلت على اللايف. شو عليك؟ حكيت؟ حكيت إنه تمي كبير ووشي زي الخرا. طيب أنا ما كذبتش، وجهك زي الخرا. شو مالك؟ هيك الله يسامحك. أنا مش قصدي أجرحك، وجد والله منقرك كبير بدك قص. لا والله على فكرة. شوف يا بيي كيف زي النزلة هيك كايل. لا صغير. بيي كيف أشوف اعدلي حالك هيك بالعرض. بيي كيف لا. وجهك زي البغبغاء. أشوف رد عديها. رد عديها. أنا بغبغاء. أنت جاجع على فكرة بهالطاقية. يا عمري كل شيء طالع من لسانك حلو. إيه شو الأخبار؟ والله الأخبار زي الخرا. إيه والله. بدكيش تتخلي عن حبيبك وتجيني؟ لك خطيبي صار. طيب عادي، غيري طعم تمك، بلاش يطلع لك حموضة هان. طب استنى بس لآخذ الجنسية أول. انت وين عايشة؟ ألمانيا. وانت شو أصلك؟ سوريا. يا عمري أروح فدوة لسوريا. إيه. أنا بحبكم أهل سوريا كثير. والله انتوا كثير مهضومين. أوه ماي جاد. يا عمري والله العظيم
مو مجاملة، إنه أنا كتير كتير بحب فلسطين وأهل فلسطين. يا باي ولما مكذبك. لا تكذبني، ولما كنت أنا بسوريا كان عندي البست فريندز من فلسطين، وحياة الله. من بيت أبو راشد، إذا بتعرف هذا بيست الفعيل. فريند بدون توقيع زواج؟ البست فريند يعني بنت. طب احكي شيء بفهم بالانجليزي. لا هي من بيت أبو راشد، ما بعرف إذا بتعرفوا. مين ها ابو راشد؟ هيك الكنية كانت. يا سيدي والله نورونا، ومش عارف شو احكي لك والله على الوجه البشوش اقسم بالله، مش عارف اغازل. مالك خفتي؟ شو شايفاني تطلع مني كلمة مش حلوة؟ عيب عليكي. شوفي، ما في شو عملت اليوم؟ شو عامل اليوم؟ شو عملت؟ شو والله اليوم سويت؟ كنت في الدكتور في المستشفى. لا خير. كان مع التهاب في خصياني، ليش؟ لكعني إبرة من ورا. بس عن جد ولا عم تمزح؟ خير، شو صاير والله معك؟ والله طلع لي بين الخصيان طلع لي هيك شوية خرع على شوية لا مش خرع، على شوية أبصر كيف هيك مكرف يا عول منظره منك تشوفيه يا مكرف. طيب سلامتك. عمره صار معك هذا الشيء؟ لا اه لا، شبك مجنون انت؟ شبك اكيد لا. اوعي تجربي هالشعور، اقسم بالله انه شعور بخزي. طيب سلامتك. الله لا يسلمك. الله لا يسلمك. والله ما انا عارف كيف اجيب لك اياه، اقسم بالله خايف اغازلك ويجي خطيبك يخلعني موس يجيبني في الارض. لا ما بيحكي شيء، ما بيحكي شيء. هلا انت حذر، وحياة الله انت شخصيتك كتير لذيذة على فكرة، يعني أمانة. هيك شكلك هيك لذيذ، ما بعرف كيف. يا عمري تعا ضميني. وصلت. جد يعني انت بتحبيني؟ انا بحسها كتير مهضوم عن جد، والله مهضوم. امانة. وحياة الله يعني بحب اطلع معك باللايف اكتر من كتير عالم تانيين. امان طلع راسك. والله العظيم يعني اكتر اثنين مهضومين انت وشخص تاني كمان اسمه عمر، وحياة الله كمان اسمه عمر. كمان يعني بس ادخل لايف طول الوقت عم اضحك. يا عمر ان شاء الله تدوم عليك يا رب. الله يخلي لي اياك. احنا هدفنا الوحيد نرسم الضحك على وجه المواطن. والله عجبني الهدف السامي والله. والله. انا انت شو اسمك؟ 100. شو 100 شو 100 شو 100 100. شو هالاسم الخرا هذا؟ 100 اسمك الحقيقي ليه بتدلعي قاعدة؟ 100 شو 100؟ لك 100 عليك واسمي فوق. اشوف هويتك هلا اشوفها. مكتوب على الهوية انك مخطوبة؟ لا. انا عارف مشكلة مش راح تزبط. بي ما احلاكي عن جد، اقسم بالله انك كثير حلوة. شو اسم امك؟ شو اسم امك؟ لا تغلط. على فكرة يوم القيامة الله بيناديك باسم امك، لا تستحي من اسم امك. انا ما بستحي، بس انتم بتفكروا اسم الام شغله كبيره يعني. لا مو كبير، امانة. شو اسم امك؟ شو بتورينا معك؟ على فكرة كلنا معنا مصاري. لا والله 5 يورو طب يعني شو اسم فيها امك؟ علكة. صفاء. يا بنت صفاء. ايوه. يا بنت صفاء. يا بنت صفاء. وينها صفاء عنك؟ صفاء والله هون بألمانيا كمان. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يبعث لي صفاء خلينا احكي لها عن بنتها. لا والله بتعرف، وموجودة بكل شيء. يعني شايفه اللايف تاعنا؟ ما عندها انستغرام، بس على اليوتيوب بتشوف كل شيء والله.
طب نزلينها الانستغرام، خلنا اطلبها من اطلب امك. ايه قصدي اطلبك انت، شو بدي فهمك. آه ما والله ما بشوفها كتير، يعني هي بغير مدينة، هي بألمانيا بس بمدينة تانية. طب وأنا انت يعني انت مشتاقه لها لامك؟ نعم. مشتاقه لامك؟ ايه والله. ايه. طب روحي عندها. صعب يعني صعب، ما في وقت كتير وضغط وهيك. يا عمر والله حزنت عليك. وهي بغير مدينة، يعني أنا بدي أروح يعني إذا بدي أروح لعندها طول يعني ساعة و... وما في وقت، ما بقدر، يعني ما بقدر أترك التزاماتي هون. لك شباك. هي واحد بيقول لي يا بالماجدة. ليش اسم أمك ماجدة؟ شو يعني؟ عادي، ماجدة وصفاء عادي. يا بنت صفاء. طب يا بنت صفاء خلينا ناخذ قسط جديد، والله نورتينا وشرفتينا. بس عن جد ماجدة اسمها؟ بس شو عرفهم باللايف طيب؟ ما هو امير ابن المنكايل نشر اسم امي على التيك توك على البث، قال يحكوا لها ابن ماجد، هيك هو بكى يحكي. طيب انشر له اسم أمه، شو اسم أمه؟ عيب. ليش عيب؟ هلا أنا قلت اسم أمي صفاء عادي. مو منيح تحكي الاسم الام، لانها طلع بلش يحكوا لها ابن ماجد. بس ما علينا عادي، لبست من اسم امه بتكون احم رز ولحم. ماشي حياتي، يلا باي باي. اتفقك شرفت والله. فيك. اسمعي بدك تيجي على يوناو معنا بعد البث؟ والله ما عندي يوناو طب والله. بتنزليه وبخلي امير يعلمك. ما بوعدك. ولا بتيجي بس على نسطة يا بكرة؟ عشان كثير عليه اللايف، لعنة الله عليكي. والله ولا خلص بجيش هناك كثير، خلص كنا خلص. بس بنيجي على نسطة يفضى والله عرض خباثتك. والله رح نزله، ليش هيك عم تعيط؟ خلص رح نزله. لعنة الله عليك جنك سوسة. هيك طب بدك خلص تيجي خاو على اليوناو. خلص سكوت، رح نزله والله، بس اليوم بنزله وبنفتح على اليوناو وبعدين برجع بحذفه، لانه ما بدي اليوناو انا، يعني اليوم رح بدك نزله. خاوة بدك تبيضي. انا بدك تخليه يوم بدك تدخلي معي. مش خلص انا رح. مهدوم، مش انا بضحك، خليكي ايه معي. والله مهضوم والله. طيب خلص ولا اوكي رح نزله. ولا لازم تجيش على اليوناو. خلص والله رح نزله. بدك لك تنزلي رح وتيجي. نزله. يلا رح نزله سكوت، رح يلا روحي نزله. نزلي من هسه اللي انا مخلص البث. وراح اشوف امتى بحكيني امير مشان نفتح اليوم. يلا اوكي، يلا بدك شيء؟ يلا تشاو. تشاو، الله يرحم سيدك ويحضر على الانتين. ناسية حالك تشاو بتحكي لي. ولك الله يرحم المجدرة والعدس. حسبي الله ونعم الوكيل بس. اخوان شيروا اللايف مالكم؟ مش عاوز اعرفكوا تاني. ايه يا عم وحشني. شو يا عادل؟ ايه الاخبار؟ والله الحمد لله. امبارح فكست على اليونا وضلتك شارد يا ايه خبيث. ده تعالى هنا. استنى وطي الاغاني بقى كده. مش انا جيت لك ودخلت بدل اللايف. كم مره دخلنا؟ طب ما هو علق يا سوسة. اللايف عندك كان معلق، اللايف عندك انت كان معلق. طب هات وريني مراتي. مراتي برضه هي مش عايزه تشوف وشك. مراتي مش لا عايزه تشوف وشك. عايز اشوف هي مراتي. مش عايزه تطلع يا عم يا حره. قالت لي مش عايزه اشوف وش عموره النهارده. بس والله عيب تعمل كده في اخوك. لا انا موافق عادي. تعال يا بكرة تعال. يا ابني ما تحترم نفسك، قلت لك دي ما ينفعش تشتمها. اخويا بس قلت لك دي خط احمر، مش كل مره نعيد بنفس الحته. خلاص تخافش عادل، انت اخويا وهي مراتي، جيب مراتي. برضو يا ابن الوسخه رد انت عليك. ناديها. لا قلت لك بقول لك ايه ما تهزرش كده تاني. شاب اتضايق. خليها تيجي. لا مش هتيجي. عايز تيجي اللايف؟
مش عايز اشوف وشك. عادل جبت لك مزة تتعرف عليك حلوة حلوة. هتحدف حاجه؟ لا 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 مالك، هو اللي جاب مش انا. عادل جبت لك واحدة خشخيصة ولك شركة. بجد؟ يا عادل واحدة مزة حلوه ولا وحشه طيب؟ أحلى من البكرة اللي عندك. يا ابني ما تشتمهاش، قول احلى منها بس ما تشتمهاش، هضربك. روق يا عبوره كده. اخوات. ماشي. المهم مرات اخويا برضو مرات مرات اخويا مالك يا عادل؟ مالك بتسمع من وين بتسمع؟ انت اللي مخليني اشك فيك. كنت مرات اخويا انت اللي مخليني اشك فيك يا عموره. مالك؟ هي مش عايزه تطلعي؟ شويه كده وهتيجي. نص الله 50,000 وهتيجي. بتحط مكياج يا بسعه؟ لا ما بتحطش ميك اب. كل وجهها ميك اب، ما هي فكرة حالها حلوة. مش محتاجه ميك اب. اقسم بالله انها ما هي حلوة، مش عارف عشان بتحبها. بص لو شفت الرياكشن اطفي الاغاني وخافي ربك، بدل ما بتسمع اغاني اخر الليل روح اذكر ربك احسن من الهبل اللي قاعده فيه. لعنة الله عليكي. شتمتك. الله يسامحها، انا مسامحها لانها مرات اخويا. جدع يا اقفلي صوت الاغاني، اقفلي صوت الاغاني. عموره اقفل يا اخي يا خريا، ادفع ولا اسمع، انا مش عايز اللايف ده يكون لايف عادي، احنا عايزين نعمل حاجه جديده. طب يلا عادل كون بيض. يا ابني اضربك يا ابني، هتقل منك في اللايف يا عجل انت يا تخين. انا عجل؟ ده انت قد كده يا عادل انا لابس 4 بلايز، يمكن لو اشرح انت تخين وعجل. بص انا عادل انت تخين. بتشتمني انت يا واد اللي بتقول لي قوم فيديو. انت اللي بدأت بالشتم. طب بص نلعب تحديات على احكام ولا مش عايز تلعب ولا خايف من الاحكام؟ فشرت عينك جيب بس حبيبتك، خلينا اخربش لك وجهها. بتخربش وش 10 زيك. طب جيب هالبكره. تعال يا بكره. تقول لك يا مش بقره يا ابن البقره. انت بتشتمني عشان مراتك؟ بقول لك يا اخويا. بتشتمني يا خروف؟ قلت لك يا بتشتمني عشان مراتك يا عادل؟ انت يا عجل بتشتم اخوك عشان بنتي يا عادل؟ تعالى يا عجل اقول لك ارسيك الدنيا. بتشتم اخوك يا عادل عشان بنت؟ المفروض الرجوله اما تلاقي واحده تخص اخوك ما تغلطش فيها. ده انا هفرمها احرقها عوش يا دي تحرق 10 زيك يا. جيبها. هتيجي تخلص بس. ان كان اسمك عادل جيبها. تعالى. قول له وصل اللايف 45 وانا هاجي. وصل بقى 45 والله. 50. اللايف يوصل 50 واجيبها. 50. تعال هلا تلبس بوزك. تعال يا بكره يا ابني ولا ترضى. فيش عندي حبيبه، خذ راحتك. طب يلا بسرعه. دقيقتين بالظبط واقسم بالله هتيجي تطير لك وشك. طب جيبها. هي جايه خلاص، بتعمل حاجه وجايه. شو بتسوي؟ يا ابني انت مالك؟ نسمع طب اغنيه قبل ما تيجي؟ لا تشغلني خلينا نشوف وجهك، الله يقطع وجهك قطيعة رزق. انا برضو اللي يقطع وجهي؟ لانك بتسب اخوك مشان بنت. بص يا اخويا تعالى، انت لو اخويا ومحترم وكل الكلام ده انا مش هشتمك عشان حد، صح؟ بالعكس ده لو ضايقتك اجيبها كده من شعرها وامسكها اضربها عشان. ما انت بتسترجي تعمل هيك والله بتمردفك على اللايف. بص انت دايما انت يا عادل بتخاف منها يا ابني، هي اما بتيجي تشتم. ولكن انت مش راح احكي لك عادل، راح احكي لك ابو بدر لانك خروف. انت واثق ان الكلام ده من قلبك؟ اذا كان انت مش واثق من الكلام ده هتقول كده؟ لا طبعا. بس لا خلاص طبعا. انت عارف ان ابو بدر، انت عارف ان اخوك سيطره، بس انت لو على حق هجيب لك حقك، لكن لو انت بتشتمها وهي بتشتمك وعايزني اشتمها لك عيب. لانك ابو بدر وخايف منها. يا ابني انا ما بخافش من حد، انا ما بخافش الا من اللي خلقني. اهو هي سامعه الكلام. تعبيط ياض. مين اللي سمعناه؟ هي سامعه كل الكلام. انا هو عقلك في مين عادل؟ مين عادل ايه؟ انت مين؟ صح انت ابو بدر.
يا ابني ولا مفيش حد ابو بدر غيرك. بص اصلا الريش بتاع الخروف على راسك. تحكيليش يا ابو بدر لاني بجيبش بنت وبكون خايف منها. جيب لي بنت بمسح فيها الارض على الباب. هقول لك تيجي حاجه، تشتم اخويا عشان باب. بص اقول لك حاجه بس عشان انت ايه مخك ده قد كده. في فرق ما بين البنات اللي انت بتطلعها وجيلان، فاهم حاجه؟ دي حبيبي بنت محترمة. جيلان. انت بتطلعهم بنات مش محترمه. جيلان البنت جيلان المحترمه مرات اخويا. بس يبقى ما تجيبش سيرتها بالوحش عشان ما بشخكش، ما ده تخص اخوك. يعني انت طبعا اجيب زي ما ابوك تقول. وامك واشتم امك وابوك يسكت، يبقى ابوك ابو بدر. ليه كسفت ليه؟ شكلك بقى وحش. انت ينفع ابوك وامك يبقوا قدامي في اللايف واشتم امك وابوك يسكت؟ لا يبقى ابوك ابو طبعا. بدر وانت ابن ابو بدر. طيب بس انت خروف يا ابو بدر. والله العظيم ما في خرفان غيرك، يا عجل يا تخين يا خروف. انت فاكر ياض انك هتسلك مع المصريين ياض يا عجل انت؟ ده انت عجل يا وخروف وابو بدر وتخين. الله يسامحك يا عادل. الله يسامحك، انت اللي سخنتني عليك. انا بحبك وانت عارف ان انا بحبك، بس ما تخليش الله حد. يسامحك. خلي قلبك. بس حسبي الله ونعم الوكيل. بس فيك انت اللايف يوصل 50,000 دلوقتي بوصل بس تجيب البقرة اللي عندك. برضه بتغلط فيها. لانك يا عادل بتكون لي بتسب لي عشان البنت. بقول لك ايه، انت اخويا وانا مش هشتمك تاني. انا عادل من زمان وانا احكي لك ان انت اخويا وهي مراتي. هي مرات اخويا. طب يا جدعان انا عايز الناس المحترمه اللي في اللايف ترد عليه. ينفع اللي هو بيقوله ده؟ ما قلتش حاجة على فكرة. يعني ايه اخويا ودي مراتي؟ يعني ايه تقول كده؟ بالغلط طلعت. فيش بني ادم بيخطأ. بالغلط طلعت. تعالي بقى عشان ده اصلا عايز وش خشب. جيب. انا هسيبها هي اللي تتعامل معاك. ده عبده موته ده. تعالى يا موته. خش يا صاحبي. بص هو اللي خروف وجاب ورا. بص عمل كده وجاب ورا. ها امانة امير زبط كله الله. بقى يعمل لي ايه؟ كله يعمل لي ايموشن خروف في الكومنتات. خروف وجنبه اسم عموره. على فكرة ما كتير، بيعملوهاش. عايزه خرفان كتير. على فكرة ما بيعملوهاش. طب هنشوف. يلا يا جماعه خرفان كتير. عشان عموره عمل كده الماجيلان جاب يا بي جاب ورا. يا بي شتمها في ظهرها يا بي ولما جت جاب ورا. يا بي عمورة يا طلع بي مش يا مظبوط. بي يا بي يا بي مرات اخويا محلاها. انا هحسبها بحسن نيه، عشان لو حسبتها بسوء نيه هطلع وانزل وبص مرات وابص. اخويا عسل. جدع يا وهي في مرات حضني. اخويا قطع. طب تعرف ان احنا مش متجوزين اصلا؟ دي مش مراتي. ما انا عارف احتمال انت يوم من طلعت الأيام اصلا يا ابني. تكذب. الناس فاكريننا متجوزين. إيه؟ كلهم خروف عادل خروف عادل خروف عادل خروف عادل خروف عادل. ايه بيشتمونا؟ ما عدولتي. يا عم ماشي. اللي على راسه بطحه يحسس وانت على راسك بطحه. اقسم قلنا بالله عموره مش عادل. اقسم بالله بقول لك على حاجه، الناس اللي عندك كلهم بيحبوني. انا لما بخش اعمل كومنت احلى بنت شفتها في حياتي جيلان. جدع يا واحلى شاب شفته في حياتي عادل. انت راجل مظبوط. واحلى يوم اكتب كتابي عليها. ايه اكتب يا ابني كتابي. الوسخ. لا هذا هو ده والله احنا ليه ده؟ لا اذا يعني انت طب تكتب بص يا كتابي. عموره كفايه هزار ماشي. كفايه هزار. عايزين نلعب تحدي. بس بتنفذ الحكم عادل. اقسم بالله نفذ. حتى لو قلت لي اعمل ايه. حكي رجالي عادل. اقسم بالله نفذ. انت تنفذ. هنفذ يا جماعه الناس اللي بتشتم المفروض تشتم عموره. انا بحبكم. انا لما بخش لايف واكتب كومنت ما حدش كله يقول بيشتم عادل عشان كده بطلع عادل لكم. بلايفي. ما حدش بيشتم عادل لانه عادل اخويا وكبيري. حبيبي هو راسي خلصان. مرات اخويا كمان حبيبتي. اشكر الموضوع ده والله اعمل ايه والله. يلا بدك نبلش تحدي. يلا حجره ورقه مقص. لا مش هنلعب كده. طب يلا هذه البيضه وهذه اللي اكلها وهذه السرقه طلع وهذه يهزر. ذبحها وهي طلع يهزر. انت طلع تهزر. مالك مساعدك تلعب. امسكي استنى انا هقول لك نلعب ايه. يلا طوبه ورا مقص. نلعب الغماي. لا مش الغماي. انت تخبي حاجه هنا او هنا وانا اقول لك هي فين. طب شو نلعب.
انت تمسك حاجه تخبيها في ايد هنا وايد هنا، وانا اقول لك هي فين. طب خلاص انا بمسك جيلان. رد انت عليه. بيقول ايه؟ بيقول لي خلاص انا همسك جيلان. مسكك عفريت. ايه جبت ورا ليه؟ جبت هاي عشان اسوي فيها. طب يلا. يا انا حلعب بالسجارة ماشي. 3 قول بس مرات قول خسرت بس احكم عليك. قول بس انا كفو احكام الاول. كفو احكام الاول. كفو احكام. قولي كفو احكام. ماشي هي مش كفو احكام. يعني بدكيش تحكمي معناه؟ لا ليه؟ قولي انا كفو احكام بس اسمع مني. مش هقول. قولي بس. هحكم من غير ما اقول. انا بقول. هو كده بيخاف منك. عمل كده ما انت جيتي. بدك تلعبي احكام؟ اخلص بقى. امانة. امانه. طب يلا نلعب. اخوان اذا البث وصل 60,000 غير افتح كمان بث. شيروا اللايف شيروه. اقسم بالله يا عموره لاجي خليك تجيب جركن ميه كده وتحط وشك فيه في اللايف. بحط عادي. طب ماشي وانا عادي. شوف انت بقى الاحكام عايز تقول لي عليها وانا هعملها. طيب ماشي. هي في كمع السيجارة يا عادل. ماشي. ماشي. ابلش. بلش. شوي بس خلينا اسخن. ايه هتنفجر ولا ايه؟ شوي بدي اشلح. بدي اشلح الجوكيتا. ايدي واوا حسوا فيا. مراتي. هتقلع ياض ولا ايه؟ لا ايه انا رجال. طب اعقل كده. اعقل عشان ما تجيش يلا يلا العب يا عمور. العب انت. ابلش. اه تحت. نبلش يلا. تحت. ثلاث مرات. جبار عشان. شو مالك؟ بص يا جماعه عشان قلتها صح بص اللي يتوه. ولك شو مالك والله ما غيرت شيء بس 3 مرات وبحكم. ماشي. يلا ارجع بس ورا كده. ارجع ورا شويه. ارجع ورا. ايوه. قولي انت. هي ما حكتش كفو احكام. ممنوع تحكيش لانها حكت بدهاش تلعب. هي كفو احكام. كفو احكام. احكي. يلا كفو احكام انا اللي بقول لك انجز. احكي بس تطلعي. عبيط شبه كنت. بقول لك ايه؟ بدك هتلعب تلعبي ولا معايا ولا لا؟ هتسخن اللايف؟ هتلعب ولا لا؟ طب انا اسالها. بدك تلعب ايه؟ انت بتزعلي. انت بتزعل يالا. طب رد علي. بتزعلي ولا حسبي كده. اقعد يلا عشان ما اجيش اضربك. طب احكي كفو كنادر اي شيء. يا عم انا بقول لك رد علي. كفو على دماغك. اسكت بقى. طب كفو احكام. كفو احكام انجز بقى يلا. لا عايز اسمعها من صوتها. ده جاي يهزر ده ولا ايه؟ كفو زي مالك يا طب عشان بدك تلعب ولا لا؟ قلت لك هنلعب انجز. انت بدك تلعب ايه؟ ايوه احكي كفو احكام. كفو احكي خلاص. والله عامل زي الاطفال. ارجع يا طفل. تحت. 1-0 لعاد. 1-0 قدام الناس كلها. من 3. نلعب من عندي ولا ايه؟ يلا من عندك. بقول لك ايه، معاكي حاجه احطها في ايدينا؟ خدي حطي هاي في ايدك. هاتي. ما تديها لها الجزي ده. هاتي بس. خد. نلعب بديها. انت مالك؟ يلا
ارفع لي الاتين فوق. ها 2-0. عايز اسمع احلى تشهير لللايف عشان انا هحكم على عموره احكام، هديله 3 احكام مش هيعرف يفتح لايف بعدها. طيب ماشي يلا. ناقص واحده ونحكم. شيروا لي اللايف عشان عموره يطلع عينه النهارده. فوق ولا تحت؟ تحت. بلش من عندك. خساره. يلا ارفع. ماشي ارفع الاثنين دلوقتي. ارفع عقبال ما ارفعك. لا انت على بلدك. فوق. صح. كده اللعبه على 2. ده الوحدة. ده الواحده لا هنخليها 2 ما دام بقينا تعادل. ده الوحدة. واحده. هاي النهائي. ماشي تلعبها عندي ولا عندك؟ لا يا حبيبي دوري. ماشي العب دورك عادي. استني جاي. استنى شوي بس تيجي البكرة. طب استني. تعالي بس تعالي خلص بس التحدي ده. هنخلص التحدي ده. اقعدي بس. شو العب تاني. دوري. هاي اخر واحدة. اخر واحده. خسرت بتنفذ. ماشي. لا يا جدعان فلسطين فوق راسي، انا بحب الشعب الفلسطيني كله عشان بس ما حدش يفهم غلط. وانت قلت ايه؟ ما قلتش حاجة. يلا. واحد بيقول لي انت بتغلط فينا. فوق. جاهز. عدولتي بدي اياك تقوم توقف وتروح المطبخ. مفيش مطبخ. مفيش مطبخ هنا. طيب عايز توقف مرات اخويا؟ لا انا اللي اتحكم انت عليا. تعرف ان انا وعد الاخوات اصلا؟ استنى نقول المفاجأة. اوكي. انت اتصدمت في الحته دي. انا جدا. وجيران اخوات. خلي الشباب. اخويا عادل يوقف وتكون مرات اخويا تفتح تطيح لي اسنانه. ده عند مين ده؟ تحسسني قول بس 3 بالألم. احكام. قول 3 احكام. قول ال3 احكام بتوعك. ما دخلكش. قوم وقف. عايزك تكون دنماركي تقوم توقف كده انت يا عايزه يسبق خليها علي تزقك. يلا انت وقف. المفروض تقول 3 احكام. بص انا كفو احكام. قول 3 احكام وانا هختار حكم منهم انفذه. اوكي روحي جيبي بيضه يا مرات اخويا واخلعيها براس عادل. ماشي دي اول. هتبقى منين دي؟ احكام بدك تنفذي. حكيتي قدام 55,000 بدك تنفذي ماشي الحكم. كمل انا كفو معاك كمل. يلا. طب عموره خليني احكي لك حوار. انت تعرف اصلا ان انا غلط عليا شرب الميه؟ معاك حساسيه. والله حتى اسال جيلان. طيب ماشي عبدولتي ماشي. بدناش ميه بدنا بيض. ما فيش بيض. هنجيب بيض منين؟ يا عمي بلها بس لما خلص باجي خلينا أعطش- نلعب منيح. ليش لما باجي بلشت اعطش بشرب تتكلموا؟ نفسي. لما باجي شو اشرب ميه مالك يا عمي برجع. بلشت تتخوت؟ اسمع انا لما شو بشرب ميه اسمع عشان برجع دم. اما انا لو اني المسكين خسرت كان كنت زي الحمار عبيت حالي اللي بدكم اياه. ولا خلص تكذبوا انا كفو علي. احكام انا كفو احكام. طب يلا قول لي بقية قوم أحكامك. قوم وريني. قول انت قلتش الا حكم واحد اللي هو بتاع البيضه. قول لي ناقص لك 2. احلق شعرك. اكيد ما كان منين ده بيقول حاجات غريبه. التالت يا عموره التالت. لا الله. مفيش عندك مطبخ؟ لا استوديو. طيب بتجيب لي كاسة عصير حلو او كاسة كولا او كاسة مية. بتروح على الحمام بتشخ لي فيها واشرب منها. يا ابني ده موت يا ابني. اللي يشرب كده يموت. طب ما بدي اياك تموت. هاي احكام. طب انا حكمي انت تحكم عليه يموت يعني؟ طب ثانيه طب حكمي قومي خليه يقوم يخلع بيض اي شيء.
حمسني. وريني همسك الحكم دلوقتي والله الأول. العظيم. بقول لك ايه يا عموره، انا معاك اقسم بالله انا انفذ حكم النهارده. انت بتلعب طب معايا يلا بتدفع عشان كام؟ تكمل لعب تكون تحكم علي. ماشي قول لي احكام اقدر انفذها دلوقتي، يعني بتاع البيضه ده مش هقدر انفذه. شو يعني احكي لك بوس مراتك؟ شو يا ابني هالحكم؟ قلت لك اختي قول لي احكام تاني، قول لي احكام. ما تقولش حكم سهل، مش عايز ولا حكم سهل. طيب احمل التليفون تاعي البث اسلخ لي اياه في الحيط. يا لهوي. لسه جايبه جديد ده 12 برو. يا شو احكم عليك يا عادل؟ شو احكم عليك؟ كمل قول. روح يا جيب بيكا، حمو بيكا في اللايف اهو، حمو بيكا حي بيه عامل كومنت. انا حمو بيكا في اللايف عامل كومنت. وحد الله. والله العظيم. اللي بيقول حمو لي يا انا بيكا منور يا قلبي. اللي بيحكي انا بيكا ماي لاف الفانز. هو طب خليه عامل يطلع كومنت معنا. اهو، خلي امير يشوف. طب خليه يطلع معنا جيست. ماشي نطلعه جيست اللايف اللي عادي جاي. ومتواضع بيطلع. حمو بيكا عسل. والله. لا والله. طيب طب يلا اسمع. قول احكامك. طب يلا روح جيب بيضة. هنجيب لك بيضة منين؟ عمالين نقول لك مفيش مكان هنا قريب نجيب منه بيضة. يا زلمة جيب البيضة جيب البيضة. كان ممكن يكون معاه بيض. ممكن يكون عنده بيض. خلص بيضة يلا عادل بيضة. طب غيره انا معاك في الاحكام معاك. طب كون بيض. قول يلا يا عموره. طب يلا يا زلمة. قول عايز ايه وانا اعمله. يا عادل حطيتك 4 شروط تعمليش منهن. خلص روح على الحمام. لا او مش على الحمام، جيب كاسة مي طف فيها واشرب. ماشي يلا كوب. ماشي هتعمل كده؟ عادي. طب ماشي. انا كفو احكام اقسم بالله انا انفذه. يلا كوب. ماشي. شوف ركان بقى. أمانة. ريكو. أمانة. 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 حكمت عجوزك عينك خليته يشرب شخاخته. بطل يا مقرف يا متسول. ريحة ايدي خرا. استحت يا الله. حمو بيكا جدد جعل بس خليه يطلع معنا القسط. سمعية بتعرفي حمو بيكا؟ اقسم بالله اني بحب اكثر من امي. والله انا عموره ماي لاف الفانز. انا صرت شعار على الكنز. انا عندي بنات يا عيال لما تشوفني حتتهز. يلا عادل وريني. ادي ازازه ميه اهي هتف فيها واشربها. جيب كاسه. شو جايب لك اني يا زلمه؟ ما مش لاقيين. طيب مش لاقيين. مش لاقي كاسات. اللايف هتف بده فيها. يسكر. ايه؟ اللايف بده يسكر. قدامه قد ايه؟ بس عشان انفذ الحكم. طب بدي اشوف حمو بيكا. ما حمو بيكا مش عارف هو عندي في اللايف، هو عامل لي فولو. مشي طلع. لا ما طلعش هسه كتب. يا ابني طلع والله. طب بسرعه قبل ما يكمل. اسمع عادل. هتف. اللايف ضايل له دقيقه وبيكفل. يا مكرف. اشربي. ايه انت عبيط ولا ايه؟ انا كفو احكام. نفذت الحكم اهو. طيب بس بده يكفل ضايل له اقل من دقيقه. طب ماشي تعالى نكمل اللايف عندي. افتح عندي وتعالى. لا بنكمله في اليونان. لا عندي نفتح ربع ساعه هنلعب بتحدي كمان بعد. طب ما احنا بنكمل على اليونان بنكمل. ماشي يا عموره. يلا وانت فوق راسي انت واهل فلسطين كلهم وانتوا عارفين واسمع وبحب فلسطين. جيب حمو بيكا معنا على اليونان وامانه. والله هبعت له، هو لو فاضي هيطلع، هو دخل يمسي علينا وخرج. امانه. طب خليه يجي على هخليه يعمل لك فيديو. اقسم بالله ما اشوفه اخليه يعمل لك فيديو. يضيفني؟ اخليه يضيفك. كذاب. والله العظيم اخليه يضيفك. كذاب. والله العظيم نعملها، هخليه يعمل لك فيديو بعد كده يضيفك. امانه. مش مصدق. طب يلا خلينا نروح نكمل احكام على اليونان. طيب
ماشي ماشي، بس هيعلق زي امبارح؟ لا مش راح اعلق اليوم، عندي الانترنت مرتب، البنك يكفل ضايل 10 ثواني. ماشي يلا، يلا باي باي اجمل ناس في الدنيا. هذا نزل ستوري ترفع الشاشه، تعال اول واحد يعادل. ماشي يا قلبي عينيا. اول واحد يعادل. ماشي ماشي يا حبيبي. اول واحد. خلاص يا عم.